أنا شفتو أمس شكروني في التلفزيون، قالوا شكرا لجميع المشاهدين. دي واحدة قالت لحبيبة يا شدة ما بريدك سمعت اسمك في الونسة بصلح طرحتي. ما كل زول حالف نمرة واحد محترم، فرعون كان حالف صلعة. بالله من السخانة بقينا زي الاسفنجية، نشرب موية وما نروى. اللهم دمر صف أسنانها إذا ابتسمت لغيري. مشينا نخطب لأخوي، قمنا ادينا أبو العروس 10,000، قام أبو العروس حط لنا فيها 10 تانية وقال لنا يلا اطلعوا برا، خلقكم دي تاني نهاية ما أشوفها. إذا شفت زول بيتكلم في التلفون وقال وأنا كمان مستحيل أصفي النية، أحبك معناه أحبك. يا دي بلد كلها النور، نورين، نور الدين، نور البيت، ضوء البيت، ضوينا ونوار ونورة. دايرين كهربتكم دي تشتغل كيف؟ يا أخي والله الدنيا دي فيها حاجات كتيرة حلوة، بس انت ما دار تبيع كليتك، يسوي لك شنو عاد؟ الراجل قادر على حل مشاكل كل نساء العالم إلا مشاكل زوجته. هذا عمك شغال يوصف أصحابه قدام بيته، قال لهم النسوان نيل ما بتسمع الكلام كف واحد بيجيب راسه، والكسلانة صوت واحد في نص ظهرها ده بتقوم زي النبلة. وهو بيتكلم كده يا ولده، قال له قوم، قالت لك أمي تعالى احلب الغنماية. واصل في كلامه وقال لهن ما تدوهن فرصة نهائي لحلبنا الغنم. مرات بتلقى الدنيا دي مقفلة معاك بيجيها، لكن سبحان الله لما تتلفت للجهة التانية بتلقاها مقفلة معاك برضو. الشباب شغالين يسكروا، المهم وقفلوا اللمبة. بعد شوية عندهم جارتهم اسمها حاجة بتول، عندها عدو جه خش عليهم، قاموا ذبحوا لك العدو ده وكلوا كله جد. المهم معاهم واحد اسمه عبود، عبود ده قام يا الله مشى الدكان دار يجيب له سجاير، لقاها من سوء حظه لقته لك حاجة بتول دي في الدكان. قامت قالت له عبود ازيك؟ قال لها قلت شنو يا حاجة؟ انت ما نصيحة ولا شنو؟ أستاذ الفيزياء قال لا يمكن للماء والزيت أن يختلطا معا. طيب والسليقة دي رأيك فيها شنو؟ هذا مسطول قالوا له أقوى حيوان في الدنيا دي شنو؟ قال لهم النملة. قالوا له كيف؟ قال لهم مرة قرصتني سكيت لك كده، دخلت لك في البلك حق الكهرباء، دخلت لها أصبعي شالتني فوق وخبطت بيا الواطة. نزلت لي فيلم من النت ب2 جيجا. المهم جيت أحضره لقيت لك فيلم بي 6 وشغال، مسحته الكهرباء قطعت. تشرب فنيلتي أنا طوالي قاعد أشتاق لكم، وكمان مشتاق لكم إن شاء الله يا رب ربنا بس يسفرني أمريكا عشان كوميديا يا مان.